حبايبي، قبل ما يبدأ الفيلم تعالوا نصلي على النبي الأول، وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة. جيت وجبت لكم ملخص لفيلم جميل جدا وهيعجبكم. فعلا بالمحبة الإنسان ممكن يكسب كل اللي حواليه، بالمحبة بس مش بالمال. طب تيجي نشوف بريم ازاي هيقدر يجمع شمل العيلة دي كلها. طب لو عاوزين تعرفوا أنا بقصد أقول إيه، تعالوا بينا نشوف الملخص مع بعض، بس يا ريت تكملوا للآخر ويلا بينا. يبدأ فيلمنا بتشوبي وهو بيجهز الممثلين لعرض مسرحي، وبيتكسر الكوس من الممثل ده وهو بيجربه، وبيقول لتشوبي ممكن تديلي كوس غيره. فبيقول له تشوبي الزقه يا اخويا، هو انت يعني كنت لازم تعمل لي فيها بطل بجد وتشده جامد. وبيدخل الممثل ده وبيقول لتشوبي الشوز دي ضيقه جدا على رجلي وبتألمني، شوف لي واحده غيرها. فبيقول له دي كانت مقاس الممثل اللي قبلك، ولو جبت لك غيرها مش هلاقي اكل. بقول لكم ايه، اتأقلموا بقى. وبيمشي وبيقول ده انا لازم اعرف بريم كل اللي انت بتعمله ده علشان انت اللي تتأقلم مش احنا. وبتبدأ المسرحيه وبيتريق الشخص ده على اللي بيمثل دور سيتا، وده بيضحك على تريقته. فبيظهر بريم وبيسحبهم من قفاهم لحد المسرح، وبيقول لهم بقى انتوا بتتريقوا على سيتا، خلاص انا لازم استخدمكم. وبيحولهم للستات وبيخليهم يمثلوا معاهم. وبيقدم بريم المشهد الاول، وفي المشهد الثاني ما بيقدرش الممثل يمشي بالشوز الضيقه والجمهور كله بيفضل يضحك عليه. فبيبص بريم لتشوبي بغضب، فبيديله شوز ثانيه. وبيقدموا المسرحيه بشكل جميل جدا والكل بيتبسط من ادائهم. وبياخد بريم الارباح وبيروح عشان يتبرع بيها لمؤسسه يوبار. وبيكون صاحبه كان متضايق جدا وبيقول له انت مش لسه متبرع قريب؟ فبيقول له بريم كفايه ان مؤسسه يوبار بتديرها الاميره ميتلي. وبيبص بريم على صوره ميتلي وبيفتكرها لما راحت على معسكر الناجين من الفيضان وقدمت لهم معونه وواسيتهم في محنتهم. وبيقول بريم لبدمة انا عارف ان الاميره موجوده في دلهي الايام دي لان عندها هناك متجر كبير جدا لازياء الموضه. وبيسالها هي هتيجي هنا امتى؟ فبتقول له في الحقيقه انا ما اعرفش، لكن هي رايحه على بريتنبور الاسبوع الجاي. فبيفرح جدا بريم وبيقول لها رحله لمده يوم وهكون هناك. فبتقول له على فكره الاميره مخطوبه لفيجايا سينج اللي بيكون امير بريتنبور، والاسبوع الجاي حفل تتويجه، روح قابلها هناك. بيقول كان لبريم ما تفتكرش اني هروح معاك. فبيقول له بريم انت جاي معايا اجباري يا ابني مش بمزاجك. والصحفي ده بيروح للامير فيجايا وبيقول له مقاطعه بريتنبور اللي انت متورثها من الملك الراحل والدك تقدر بالمليارات، والسيد ديوان كبير وزرائك كان بيقول ان هيحضر ضيوف من جميع انحاء العالم حفل التتويج، والمقاطعه كلها هيتم تزيينها. وبيتريق على تقاليدهم. وبتكون المفاجاه ان الامير فيجايا يبقى شبيه لبريم طبق الاصل. وبيتضايق من الصحفي وبيقول له انت جاي هنا تتريق على تقاليدنا؟ انا بالنسبه لي اتباع التقاليد اهم من التتويج نفسه. وبينزل فيجايا لاخوه اجاي في مبارزه، لكن بتكون مبارزه وديه وبيفوز عليه. وبيقول لهم شراغ برافو عليكم، ايه رايكم لو تقدموا مبارزه وديه زي دي يوم حفل التتويج علشان الضيوف تستمتع؟ وبيقطع سانجاي رئيس الامن كلامهم وبيقول لفيجاي الاميره ميتالي اكدت انها جايه يوم الجمعه في قطر الساعه 2، مين هيروح يستقبلها؟ فبيقول له اجاي طبعا اخويا اللي هيروح وهيستقبلها ببوكيه ورد. وبيقول ديوان للامير طبقا للتقاليد لازم اختك هي اللي تستقبل الاميره. فبيحزن جدا فيجايا وبيكون من الواضح جدا ان في خلاف كبير بينه وبين اخته. وبيقول فيجايا لديوان انا لما ماما ماتت بابا كان دايما بيقول لي انت محظوظ لان عندك امين غيرها، مامة اجاي ومامة شاندريكا وراديكا. يا نهار ابيض على الاسامي. ومع الاسف مع اننا اخوات لكننا عايشين بعيد عن بعض. فبيقول له ديوان بس باباك طول عمره كان عاوزكم عيله مرتبطه. فبيقول له فيجايا انا عملت كل حاجه عشان نتجمع لكن هما مش بيستجيبوا لي ابدا. فبيقول له ديوان مهما حصل مش لازم تيأس، خلينا نحاول مره تانية. فبيقتنع فيجايا بكلامه وبيروح مع ديوان لاخواته البنات. وبتغضب راديكا اول ما بتشوفه قدام البيت وبتهدف الكره في فانوس العربيه الملكيه وبتكسره. فبيقول له ديوان كبر دماغك وما تزعلش من حاجه. وبيقعد محامي العيله مع فيجايا وبيقول له ان الاميره شاندريكا استدعتني مخصوص عشان عاوزاه نعرف انت جاي تقابلها ليه. فبيقول له فيجايا انا جاي لها في موضوع شخصي مش زي ما انت فاكر خالص. وبيدخل عشان يتكلم مع اخته فبترفض انها تتكلم معاه وبتقول له ايا كان اللي انت عاوز تقوله قوله للمحامي بتاعي. فبيغضب فيجايا جدا وبيخرج يركب العربيه بتاعته وبيمشي. وبينادي ديوان عليه لكن مش بيرضى يستناه. فبيتصل ديوان عليه فبيقول له فيجايا انا غلطان اني سمعت كلامك، وبعد اللي حصل ده من الافضل اننا نفضل انا واخواتي بعيد عن بعض خالص. وبيفتكر فيجايا ذكرياته مع اخواته وبيكون حزين جدا وبيحط السماعات في ودنه وبيغمض عينيه. وبيبص السواق عليه وبيقفل الشباك وبيغير طريقه وبيقفل عليه الباب كمان. وبيتعلق في غصن شجره وبيسيب العربيه ماشيه بالحصان لوحدها. وبيشيل فيجايا
السماعات وبيبص مش بيلاقي السواق، فبيحاول انه يفتح الباب لكن مش بيفتح معاه، فبيكسره وبيبص يلاقي العربية ماشية على طريق جبلي، فبيحاول ان هو يوقفها لكن ما بيعرفش، فبينقذ الحصينة وبيقع من فوق الجبل بالعربية، وبيكون في حد مراقبه، وبيقف الاتوبيس ببريم، فبيسأل الكمساري احنا وصلنا؟ فبيقوله لا لسه، بس هناخد استراحة نص ساعة وبعد كده نكمل تاني. فبينزل بريم يشتري بعض الهدايا للأميرة من السوق، وبيروح رئيس الأمن يشتري أدوية من الصيدلية، ولما بيشوفوا بريم بيروح يقوله ممكن ترتب لي مقابلة مع الأميرة، فبيندهش رئيس الأمن من الشبه الكبير اللي بينه وبين الأمير، وبيقوله ماشي اركب يلا تعالى معايا انت وصاحبك، وبياخدهم على الحصن الملكي في منطقة محظورة، وبيقول لهم استنوني هنا بقى لحد ما اروح ارتب لكم الدنيا للإقامة وارجع لكم على طول. وبيدخل رئيس الأمن نفق سري تحت الأرض، وبتكون المفاجأة إن الأمير فيجاي لسه عايش، لكن الأمير في غيبوبة والدكاترة بتهتم برعايته، وبيقول الدكتور لديوان إنه نجا بس ببركة دعاكم، وبيقولوا ليه ما ناخدوش على المستشفى، فبيقولوا ديوان لأن لما أعز الناس يخونوا ثقتك يبقى خلاص مفيش أمان ومفيش أمن هيقدر يعمل أي حاجة. فبيسألوا الدكتور هو إمتى ميعاد حفلة التتويج، فبيقولوا ديوان كمان 4 أيام، وبيسمعوا صوت طبلة، فبيخرج ديوان عشان يشوف فيه إيه، وبيلاقي بريم وصاحبه بيغنوا وبيرقصوا، وبيقولوا رئيس الأمن إن ربنا بعته لنا في الوقت المناسب، لأن اللي هاجم الأمير مرة أكيد هيحاول يهاجمه تاني وتالت، ولو استخدمنا بريم بدل الأمير وقتها بس ممكن يفضل بأمان. فبيقولوا ديوان بلاش هزار ومشي المهرجين دول من هنا. وبترن جدة ميتالي على ديوان وبتقوله احنا بقالنا فترة بنحاول نتصل على الأمير لكن موبايله مقفول، فبيقول لها معلش أصل هو مشغول شوية. ورئيس الأمن بيقدر يقنع ديوان إن بريم ياخد مكان الأمير لحد ما هو يتعافى خالص. وبيتفاجئ بريم لما بيشوف الأمير، وبيقوله ديوان أنا عرفت إنك ممثل كويس وعايزك تمثل دور خطيب الأميرة لمدة 4 أيام. فبيقوله بريم استحالة وافق إن أخدع الأميرة أبدا. فبيقوله رئيس الأمن أنت مش هتخدعها، أنت هتحمي خطيبها، لأن اللي هاجموه أول مرة ممكن يهاجموه تاني. يا سلام وهتضحوا بي أنا؟ فبيقول لهم بريم خلاص لو الحكاية كده أنا موافق خلاص. وديوان بيلزق لبريم شنب زي بتاع الأمير بالظبط. وبيقول رئيس الأمن الكانا أنت هتلعب دور مصور العيلة. وبيقول ديوان لبريم أنت ما لبستش حذائك ليه؟ فبيقوله بريم مش أنت منعتني من لمس أي حاجة ملكية، لبسهولي من فضلك. فبيوطي ديوان عشان يلبسهوله، فبيوقفوا بريم وبيلبسه لنفسه، وبيقول له الحياة أخذ وعطا، وطالما اديت لي دور الأمير اسمح لي أعيش بحرية زيه. وبيقول ديوان لبريم وكانا لو وقعتوا في أي مشكلة على مدار اليوم هتسحبوا الكتاب الأزرق اللي في المكتبة، هيفتح معاكم الباب السري لمكتب الأمير، وهتلاقوني أنا ورئيس الأمن جوه، استشارونا في أي حاجة انتوا عاوزينها. وبيشغل لهم ديوان فيديو، وبيقول لبريم بسبب سوء الهضم بياكل الأمير كل الأكل مسلوق، ومن بكرة هتاكل زيه بالظبط، وكمان الأمير بيتكلم كذا لغة، ولأنك بتجهل اللغات فنعلن إن الأمير أقسم إنه هيلزم الصمت لمدة 4 أيام. وبيوري له صورة تشاندريكا وراديكا كمان أخوات الأمير، وصورة السواق شوتان اللي خان الأمير. وبيقولوا ديوان إن في اليوم اللي هنقدر نمسك فيه شوتان هنقدر نثبت إن أجاي أخو الأمير وسكرتيره ساموه والمدير التنفيذي لممتلكات شيراغ هما اللي دبروا الموت. وبيقول أجاي لشيراغ ما زالت رؤية أخويا مرفوعة، وده معناه إن هو لسه عايش. فبيقول له شيراغ ما تقلقش قريب جدا هنعرف ديوان خباه فين. وأكيد طبعا بعد سكوته من الارتفاع ده بيعاني من صعوبة في التنفس. وبيدي أجاي لشيراغ عربية هدية، وبيدي لسامو هي كمان واحدة بسبب إنهم ساعدوه في التخلص من أخوه. وبعد ما بيمشي أجاي بيرجع يتصل على شيراغ وبيقول له أخويا قمر بعمل الترتيبات اللازمة للترحيب بالأميرة وهيروح بنفسه بكرة يستقبلها في المحطة. أنا مش مصدق. وتاني يوم في المحطة بيقول رئيس الأمن لسامو علشان يشغلها الأمير طلب مني إن أبلغك إن المصور كانا هيكون مسؤوليتك انتي لحد ما تنتهي حفلة التتويج. وبيقول لكانا أنا مش عايزك تخلي سامو تقرب من بريم مهما حصل علشان ما تشكش فيه. وبتوصل الأميرة على المحطة وبيستقبلها بريم بكل حب وترحيب فرصتك بقى. وبيسأل ديوان الأميرة عن رحلتها، فبتقوله الحمد لله كانت رحلة مريحة جدا، وجدتي كان نفسها تيجي لكن ما قدرتش بسبب رجلها. وبتقول لبريم جدتي بتسلم عليك. فلسه هيرد بيقول لها ديوان معلش اصل الامير ملتزم بقسم الصمت لمده كام يوم علشان السلام الداخلي. وبيوصلوا على القصر وبتقعد الاميره تتغدى مع بريم، وبيكون بريم قرفان من الاكل اللي قدامه. وفجاه بتعيط الاميره وبتقول لبريم احنا بقالنا 5 شهور مخطوبين لكننا ما تقابلناش كتير، وانا بصراحه خايفه بسبب اني ما اعرفش طباعك، وفي نفس الوقت عارفه ان مسؤولياتك كتير، ولو شايف انك مش هترتاح في حياتك معايا خلينا ننفصل من دلوقتي احسن، وما تقلقش عليا
انا عندي المؤسسه بتاعتي وشغلي وهما بيشغلوني طول الوقت، ولو انت خايف من مخالفه كلام الملك انا هكلم جدتي وافهمها الوضع وهعفيك انت من اي حاجه. فبيكسر بريم قسم الصمت وبيقول لها انت اللي غلطانه لانك ما شاركتنيش مشاعرك من الاول، وطالما اللي مخوفك انك ما تعرفيش طبعي انا هعرفك كل حاجه عني. وبينادي بريم على ديوان وبيقول له ديوان ايه ده انت كسرت قسم الصمت؟ فبيقول له ايوه كسرته علشان الاميره، وعاوزك تعمل كل الترتيبات اللازمه علشان الاميره تزور كل الاماكن اللي انا قضيت فيها طفولتي. فبيقول له ديوان حاضر، وبيكون غصب عنه طبعا، وبياخدوا الاميره على المدرسه اللي درس فيها الامير. وبيقول لها بريم وانا صغير كنت متعود دايما ان انا اهرب من المس بتاعتي واجي انزل في البحيره دي. فبيسمعوا ديوان وبيفضل يتنحنح عشان يفهموا انه بيتكلم غلط. فبيقول لها بريم طبعا صدقيني، وهو كمان اللي كان بيعلمني السباحه بنفسه. وبيقول لي ديوان مش كده، وديوان طبعا ما بيقدرش ان هو يقول اي حاجه غير انه بيأكد على كلامه وما بيديش كان لسامو فرصه انها تتجسس على بريم. وبيكلم اجاي شيراغ بغضب في التليفون وبيقول له بعد سكوت اخويا ممكن ينجى طبيا لكن يستقبل الاميره بنفسه في المحطه، هو ده اللي انا مش قادر استوعبه وحاسس ان اللي موجود ده مش اخويا ابدا. فبيتفرج شيراغ على فيديو لبريم مع ديوان وبيقول له فعلا في حاجه غلط، وبيسلم اجي على الاميره وبيقول لها فاكره المسابقه اللي لعبها اخويا في يوم خطوبتك؟ فبتتضايق لما بتفتكر. فبيقول لها اجي انا كده عملت اللي عليا، اسيبكوا انا بقى. لا يا اخويا من ناحيه عملت اللي عليك عملت وزياده، اطمن. وبتقول الاميره لبريم يومها انت دعيت كل اصحابك عشان تعرفهم عليا وانا قلت لك ان هيكون شكلك افضل من غير الشنب، فغضبت مني فجاه وسبتني وجيت على هنا معرفش ليه. فبيقول لها بريم ما تزعليش مني، ده كان اسلوبي في التعبير عن حب. فبتقول له هو انت فعلا بتحبني؟ فبيقول لها بحبك جدا، وبياخد من لاكشيمان ورقه وقلم وبيقول لها قولي لي على كل الحاجات اللي انت مش بتحبيها فيا وانا هغيرها فورا. فبتفضل تقول له وهو بيكتب، واول حاجه بيعملها بيتخلص من الشنب اللي لازقه وبيقول للاميره ايه رايك كده؟ فبتبتسم بفرحه وبيسأله ديوان فين شنبك؟ فبيقول له قصيته علشان مش عاجب الأميرة خالص. وبيروحوا على المعبد اللي احتفل فيه بعيد ميلاد الأمير أول مرة، وبيروحوا على المكان المزخرف ده. وبتقول الأميرة لبريم احنا آخر مرة اتقابلنا هنا اتخانقنا بسبب إني حضنتك، وبتمشي وهي متضايقة. فبيقول بريم ده ايه الأمير الوغد ده؟ في حد يطول يحضن ملاك زي دي؟ وبيروح بسرعة وراها وبيعمل لها مسرح عرايس وبيحاول يصالحها، والجمل بياكل مفكرته وبريم بيفضل يتوسل له عشان يسيبها من بقه، وبتضحك الأميرة عليه. وبتروح الأميرة تشتري أنسيال وبيطلب سانجاي لبريم وجبة أكل خارجية، وبيقعد بريم ياكل وبيقول أنا زهقت من الأكل المسلوق بتاع أميركو ده ومن الكذب اللي بكذبه طول اليوم ده. أول ما يفوق أميركو من الغيبوبة هاخد منه شيك ب25,000 وهتبرع بيه على طول لمؤسسة يوبار. وبتقول له الأميرة إيه الأكل ده؟ مش الدكتور قال إن هضمك ضعيف؟ فبيقول لها بريم سيبك أنت من كلام الدكاترة اللي ما بيجيبش همه ده. وبيخلص أكله وبيروح يشرب مية من الحنفية في الشارع. يا راجل! فبتبص الأميرة عليه بإعجاب بسبب تواضعه، وبتشوف الأميرة تشاندريكا وراديكا وهما في الشارع، فبتجري تسلم عليهم بكل حب وبتدي لتشاندريكا الأنسيال هدية. فبترميه تشاندريكا وبتاخد أختها وبتمشي. فبتحزن جدا الأميرة وبياخد بريم الأنسيال من على الأرض وبيسأل سانجاي عن المشكلة. فبيقول له سانجاي إن الأميرة ميتالي هي والأميرة تشاندريكا كانوا أصحاب مقربين، لكن من وقت ما خطبها الأمير وتشاندريكا قطعت علاقتها بيها خالص، وتشاندريكا وراديكا بيكونوا قاعدين في بيت ايجار ومفهوش غير الاساسيات وبس. فبياخد بريم هدايا كتير جدا وبيروح لاخواته البيت وبيقول لهم انا جبت لكم كل احتياجات البيت، ممكن تقبلوها مني وننسى الماضي خالص. فبتقول له تشاندريكا ادخل نتكلم على انفراد. فبيدخل بريم معاها وبتقعدوا مع المحامي وبتقول له ايه عرضك؟ فبيقول لها بريم انا ما عنديش عروض، انا جايب لكم شويه هدايا عاديه وطالب منك تقبلي هديه ميتالي. فبتقول له تشاندريكا معنى كلامك انك عاوزني اقبل انك كسبت واحنا اللي خسرنا مش كده؟ فبيقول لها بريم مفيش بين الاخوات مكسب وخساره. فبتقول له ازاي وانت ابن الملكه واحنا ولاد عشيقه الملك؟ خد حاجاتك وامشي من هنا يلا، احنا مش عايزين معروفه. وبترمي له الحاجات وبتقفل الباب في وشه. وبتفضل تشاندريكا تعيط واختها بتواسيها، وبيفضل كان شاغل سامو طول الوقت. وبيتصل اجي على سامو فبتقول له انا اسفه مشغوله جدا مع العم كان. فبيتصل اجي على شيراغ وبيقول له حفله تتويج بكره. فبيقول له شيراغ ما تقلقش احنا لسه قدامنا 24 ساعه وانا حاطط عيني على كل اللي في القصر. وبيدي سانجاي للحارس هيري اكل وبيوصله للامير في مخبأه. وبيقول ديوان لبريم اللي انت عملته امبارح في بيت الاختين فضيحه، لكن ربنا ستر والكلام ما
خرجش بره، والنهارده انت عندك حفله في الحديقه الغربيه من بيتهم ومش عايز ولا غلطه. فبيقول له بريم هي ماما ما كانتش ملكه ولا ايه؟ فبيقول له ديوان وانت مالك، هم مش اخواتك انت اصلا، انت هتصدق ولا ايه؟ وبتطلب الاميره لبريم الاكل اللي بيحبه في السر، وبتقول له انا النهارده اتاكدت انك فعلا بتحبني بجد بسبب انك رحت تصالح اخواتك البنات علشاني. وبيروح بريم والاميره على الحديقه، وبيعرف ديوان لبريم ترتيبات الحفله، وبتكتب الاميره اسم فيجايا بالزهور، وبتقول لبريم انا لو كنت ميتالي القديمه اكيد كنت هتلخبط في هجاء اسمك. وبتقول راديكا لاختها انا رايحه على تدريب الكوره، فبتقول لها بس مش هينفع تخرجي من البيت النهارده بسبب حفلة الأمير. فبتغضب راديكا جدا وبتطلع البلكونة وبتحدف الكورة على اسم الأمير اللي ميتالي كتبته، وبتلخبط له الاسم. فبتقول ميتالي لبريم مش مشكلة هزينه تاني. فبيقول لها بريم وعد مني ان هخلي راديكا بنفسها تساعدك في تزيينه، لكن انا محتاج مساعدتك في تمثيل دور 2 كرويين عشان مصلحة العيلة. فبتقول له انا مستعدة اعمل اي حاجة علشانك. وبيوصلوا الضيوف، وبيطلع بريم على المنصة عشان يقول كلمته، لكنه بيخالف اوامر ديوان، وبيقول لهم بقول لكم ايه، سيبكم من الرسميات خالص وتعالوا نلعب كوره عشان نجدد شبابنا. فبيفرحوا جدا وبينضموا له كلهم. وبريم بيقول للستات تقدروا ترغوا مع بعض على ما نرجع لكم. فبتقول له الاميره احنا ما اتخلقناش عشان نرغي، احنا هنلعب ضدكم وهنثبت اننا افضل منكم. فبيقول لها بريم انتوا اخركم المطبخ. وبتكون راديكا سامعه ونفسها تنزل لكن كبريائها بيمنعها. وبتقدر الأميرة تقنع الستات إنهم ينضموا للعب، ولما بيعترض ديوان على اللي بيحصل بريم بيورطه وبيقولوا إحنا فريقنا اكتمل روح العب مع الستات. فبيشدوا الستات في فريقهم، وبتبدأ المباراة بقى مع الرقص والغنى، وبيدخلوا فريق الرجالة أول جول. وبتكون راديكا هتموت وتخرج تلعب مع الستات عشان تخليهم يكسبوا، لكن أختها بتمنعها. وبيغروا الستات اللي بيصد فريق الرجالة وبيدخلوا جول. وبيتصل شيراغ على أجي وبيقول أنا عندي ليك أخبار سارة جدا. فبيسيب أجي الحفلة وبيمشي، وبيدخلوا الرجالة جول كمان. وراديكا ما بتقدرش تتحمل اكتر من كده وبتنزل تلعب، وبيفرح بريم والاميره جدا، وبتفضل تدخل راديكا جول ورا التاني لحد ما بتوصل ل 13 وبتفوز على فريق الرجاله. وبتتصالح مع بريم والاميره وبتحضنهم وبتزين الاسم معاهم بالزهور. وبتغضب شندريكا جدا لما بتشوف اختها من البلكونه، وبتنزل تاخدها من ايديها على البيت وبتقول لها بسرعه لمي هدومك، احنا مش هنقعد في المقاطعه دي دقيقه واحده كمان بعد كده. فبيروح لهم بريم وبيسال شندريكا انت ايه اللي يرضيك؟ فبتقول له عايزه القصر اللي انت عايش فيه وهتجوز انا فيه. فبيقول لها وانا موافق. فبتتصدم من رد فعله وبيزعق ديوان لبريم وبيقول له انت باي حق توافق انك تدي لهم القصر؟ فبيقول له بريم انا شفت ان سعادتهم اهم من القصر، ولو الامير كان معايا ورفض طلبهم اعتقد انه كده كان هيبقى محتاج يتعلم الكرم مننا. فبيقول له ديوان انت كده تعديت حدودك. وبيقول لسانجي خدهم وارميهم في السوق اللي انت خدتهم منه، والامير كده كده اتعافى خلاص، واكيد هو اللي هيقدر يحضر حفل التتويج بكره بنفسه. ده غير اننا مسكنا السوق شوتان وقريب جدا هتعرف مين اللي اتامر على قتل الامير. فبيقول له كان انت بتطردنا من الجنه يعني؟ يلا بينا يا بريم. وبيجي مكالمه لديوان، فبيروح جري على مخبأ الامير وبيلاقيه اتخطف، والحارس هيري بيكون مشنوق وبيلاقي رساله مكتوب فيها احنا خدناه معانا لان مفيش داعي لوجود اميرين في مملكه واحده. فبيحس ديوان بدوخه وبيسنده سانجي، وبيروح بريم يطمن ديوان. فبيقول له سانجي ان الدكتور امره بالراحه لانه بيعاني من نوبات رب وارتفاع في السكر. وبيقول سانجي لديوان اطمن انا هرجع الامير وهيكون بخير. فبيقول انا عارف انه هيكون بخير لان اجي هيخاف يأذيه طول ما شوتان معانا لا سره يتفضح. وبيبص ديوان لصوره الملك وبيترجاه يسامحه لانه ما قدرش يجمع ولاده مع بعض. وبيفتكر قصر المرايه اللي بناه الملك عشان ولاده يفضلوا متحدين مع بعض، وبيرجع بالاحداث لورا وبياخد الملك ولاده عشان يلعبوا في قصر المرايه. وبيقول لديوان على الرغم من ان ولادي امهاتهم مختلفه لكن لازم يفضلوا متحدين، وكل مرايه في القصر تعكس طفولتهم. وبيلعبوا الاطفال سوا، وبيتخانق اجي مع اخته شاندريكا وبيزقوا بعض، وبيكون اجي هيقع من فوق السطح لكن فيجايا بيمسكوا لحد ما بيجي باباه وبينقذه. وبتضرب مامة اجي شاندريكا بالقلم وبتزعق لمامتها وبتقول لها انت مجرد عشيقه. ومن يومها بيرفضوا الأمهات إنهم يبعتوا ولادهم على القصر عشان يلعبوا، وبيحطم أعداء النساء قلب الملك، وبيقرر إن هو يقسم ممتلكاته، وبيتقفل قصر المراية للأبد. وبنرجع للحاضر تاني، وديوان بيترجى بريم إنه يكمل التمثيلية معاه ويلم شمل إخوات الأمير مرة تانية، وبيوافق بريم وبيروح على القصر وبيتم تتويجه بدل الأمير. وبيستغرب أجيل لما بيلاقي إخواته البنات موجودين في حفل التتويج، فبيقول له شيراو إن النصاب وعدهم إنه هيديهم القصر. وبيرى المحامي إعلان الأمير
وبيقولوا إن تنازل عن القصر ده لإخواته البنات، ومش بس كده هو هيشاركهم في كل ممتلكاته. وبيدي المحامي لتشاندريكا الوثائق الرسمية، وبيقول بريم لتشاندريكا بعد ما بقيتي شريكتي في كل حاجة ممكن بقى ترجعي لي كأخت مرة تانية. فبتنزل تشاندريكا تباركه وبتحضنه هي وراديكا وبتقطع الوثائق وبتحضن ميتالي وبيحتفلوا مع بعض وبيغنوا وبيرقصوا. وبريم بيطبخ الأكل اللي بيحبه لنفسه وبتشاركوا الأميرة في الأكل وبتشرب من الحنفية بإيديها زيه. وبتسأله احنا هنحدد ميعاد فرحنا امتى؟ فبيقول لها الحبيبين ما ينفعش يحددوا ميعاد فرحهم، جدتك هي اللي لازم تحدده. فبتحضنه ميتالي وبتقول له ايه ده، انا حاسه انك واحد تاني غير اللي انا عرفته قبل كده. وبتقضي وقت رومانسي جدا معاه، لكن مش بيقدر بريم يخدعها اكتر من كده. وبيقول لها انا اسف، الحب اللي انا اديتهولك ده كله مزيف. فبتقول له الاميره انا مش مصدقاك لان عينيك بتقول ان حبك ليا حقيقي. وبتحضنه. وبيروح بريم لديوان وبيقول له انا مش هقدر اخدع الاميره اكتر من كده. وبيدخل سانجي عليهم وبيقول لهم في واحد بره، وبيقول ان هو جاي عشان ياخدنا لمكان الامير، وبيكون الواحد ده هو شيراغ. وبيقول لديوان برافو عليك، خطة ما تخرش المية، لكن غلطتك الوحيدة انك سبت حارس عنده 80 سنة يعتني بالامير، وعشان كده قتلناه بسهولة وكمان خطفنا لك الامير. فبيقول له ديوان قولي من الاخر انت جاي ليه؟ فبيقول له شيراغ انا هاخد بريم على مكان الامير بشرط انك تطلق سراح شوتان، وكان وبريم يمثلوا دورهم لمدة يوم كمان. فبيرفض ديوان لكن بيقبل بريم، وبيقول لديوان اسمح لي بغلطة كمان علشان الأميرة بس. وبيسيب بريم للأميرة رسالة وبيكون كاتب لها فيها أنا خرجت عشان أجيب لك هدية فرحي. وبياخد شراغ بريم وكانا على قصر المراية وبيقول لهم فيجايا موجود هنا، وبيحتفل أجاي بحرية شوتان في نفس المكان. وبيقول شراغ لأجاي أنا جبت لك هدوم الملك الراحل معايا، روح البسها عشان كان ياخد لك صورة للذكرى. وبيقول شراغ لبريم النهارده هيموت واحد من الأخين على إيد التاني، واللي هيفضل هياخده على السجن، وفي نفس القصر اللي باباهم بناه عشان يجمعهم فيه هينتهي فيه ذريته. وبيدي شراغ لبريم مفتاح حرية فيجايا وبيقول له انقذه، ولو تقدر تمنعه من ارتكاب خطيئة موت اخوه امنعه. وبيدخل بريم لفيجايا وبيقول له فيجايا انت ازاي تتجرأ وتاخد الاميرة مني؟ فبيمسك فيه وبيقول له انت مش خايف من الموت؟ فبيقول له بريم انا ما عملتش حاجة غلط عشان اخاف، وانا جيت هنا مخصوص عشان ارجعك لاميرتك ولعيلتك كلها. فبيقول له فيجايا انا ما عنديش عيلة لانهم كلهم انانيين، واجاي ده انا هقتله وعلشانك انا هديله فرصة يحدد نوع القتال. فبيحاول بريم ان هو يوقفه لكن ما بيعرفش يخرج من متاهة المرايات، وبيهجموا عليه رجالة شراغ عشان يقتلوه. وبيبارز فيجايا اخوه وبيضربه بكل قوته، وبيدافع بريم عن نفسه وبيشد اجي حبل النجفة علشان يوقعها على فيجايا لكن مش بتيجي عليه، وبيضربه فيجايا بكل قوته وبيخلص بريم على شراغ ورجالته وبيقدر يخرج من متاهة المرايات. وبيبدأ يحوش فيجايا عن اخوه. فبيقول له فيجايا سيبني اقتله، ده مش اخويا ده عدوي. فبيقول له بريم طالما كده يبقى عنك انت، وبيضرب هو اجي. فما بيستحملش فيجايا يشوف اخوه بيتضرب وبيدافع عنه. فبيقول له بريم عرفت ان هو اخوك مش عدوك؟ وبيصلح بريم علاقتهم ببعض. وبيحاول شراغ ان هو يقتل اجاي بالبندقية لكن كان بيبعد ايده فبيشن على اجاي، فبيتعلق اجاي في سور القصر وبيمسكوا فيجايا قبل ما يقع. وبيضرب بريم شراغ وبيطلع فيجايا اخوه وبيعتذر له اجاي وبيحضنوا بعض. وبينهار سقف القصر بشراغ وبيقع يموت. وبتلبس الاميرة اللبس المفضل للامير وبتفرح اول ما بتسمع صوته وبتجري عشان تروح له. فبيصدمها ديوان وبيقول لها الشخص اللي انت قضيتي معاه الايام اللي فاتت ده ما كانش الامير، ده كان شخص تاني انا اللي زرعته. وبتدخل ميتالي عشان تطمن على فيجايا وبيقول ديوان لفيجايا بريم عايز يستأذنك عشان يمشي. فبيقول الامير لميتالي ادخلي جوه شويه، وبيستأذن بريم من الامير. فبيقول له الامير انت كسرت قواعد وتقاليد كتيره جدا بوجودك مكاني. فبيقول له بريم انا عملت كده عشان اسعد الاميره. فبتسمعه ميتالي وبتعيط وبيسأل الامير بريم تحب اعمل لك ايه؟ فبيقول له بريم انت ابن جيد واخ جيد، واتمنى كمان انك تكون رفيق جيد للاميره. فبيقول له ان شاء الله هحاول. وبيقول بريم انا عندي طلب كمان، ممكن توصل الهدية دي للأميرة؟ وبيقول له حاضر. وبيودع بريم ديوان وبيشاور للأميرة وهي بتشاور له. وبيرجع بريم على قريته وبتروح له العيلة الملكية وبتقول له الجدة احنا أول مرة في حياتنا السنة دي نستمتع بعيد الديوالي، وده بسببك انت، وعلشان كده أنا جبت لك معايا هدية. وبتدخل الأميرة ميتالي وبيقول له فيجايا أنا حاولت أعمل اللي انت قلت لي عليه، وفي النهاية استنتجت ان انت الرفيق اللي أميرتنا بتدور عليه. وبيحتفلوا الأخوات مع بريم بعيد الأخ وبيتجمع شملهم بسبب بريم، وبيتجوز بريم الأميرة. ولحد هنا بيخلص فيلمنا، ويا ريت كل اخواتي يواظبوا على الصلاة في مواعيدها. ولو عجبكم الفيديو يا ريت ما تبخلوش علينا باللايك، ولو أول مرة تتفرجوا علينا يا ريت تعملوا لنا اشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مننا كل جديد بنقدمه. وإن شاء الله اللي جاي هيعجبكم أكتر وأكتر.